ياك شايلها صفية، أي أنا بواحد مش خالصة، تجيني أم أخرى. آخ الله يمرك هاليومين على خير. كبرت عزها والله، غير تجيب لي الجلطة هاي المرة. عزياني كرود، كل ما بتيجي تقلب هالزلمة علي. كاليش؟ بدها نسكافيه إليزابيث. أنا الحق علي، أنا الحق علي اللي سكتت لما كان لي فريد إني مكموعة وانضحك علي زي باقي الشعب. تعتبر أهم مدينة عربية. هيا أما كيف نومتك؟ إن شاء الله ارتحت الليلة. والله ما أنا عارفة شو بدي أحكي يا حبيبي، بكوبس وتقول في بلاطة على صدري. عاد عند إخوانك يا محلاني بكون مبسوطة. بجوز يما لأنه بيتك مخمج وريحته طالعة. يما بتبالغي، بالعكس ام فؤاد معدلة وهي والأولاد بيحبوا جيتك وبنبسطوا فيها. أنا ما بقول عن الأولاد، أنا بقول عن أمهم. ما المهم يا عمتي. على سلامتها، لولا هال 99 خصلة العاطلة اللي فيها. شو؟ أولادكم لسه ما صحيوا؟ ولا ما في وراهم مدارس؟ ياما صدق اللي كان من شابه امه فما ظلم، جينات يا رسول الله. هسا بيجوا يا عمتي، هسا بيجوا. فؤاد، فريد، فادي، فيروز، تعالوا. صباح الخير. هلا. صباح الخير. كيفك يا تيتا؟ هلا يا قمر، هلا يا حبيبتي. البيت منور منور بوجودك يا قلبي، بوجودك. صباح الخير يا احلى جدي بالكوكب. يا هلا يا هلا باخر العنقود، هلا يا حبيبي، هلا. اقعد يا جدي اقعد. والله مزبوط يا جدي، من ناحية الدار منورة، شو هاد مشعشعة بتجنن بوجودك. والله زي ما تقول بنلعب تحت الأضواء الكاشفة. يا حبيبي. صباح الخير يا جدة. هلا يا قلبي. متأخر أنا. الله معك، الله يوفقك يا جدة.